أول من أسلم. أول من آمن به زوجته مع صاحبه، وزيد الولي، وعلي الصبي، بلال الرقيق أعتقه الصديق، وثلة قد بشروا بجنة وأخبروا في دعوة سرية ولم تكن جهرية. انذاره عشيرته صلى الله عليه وسلم. وبعدها قد أمر لقومه أن ينذرا، فاجتمعوا على الصفا واستمعوا للمصطفى، فقال يا عشيرتي جميعكم حتى ابنتي لا أغني عنكم فاعبدوا إلهكم ووحدوا. فسبه أبو لهب لأجل ذلك السبب، تبت يدا أبي لهب سيصلى في النار اللهب.